السلام البنات، كي درتو؟ لاباس؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي، امين ان شاء الله. المهم اليوم بغيت نشارك معكم الطريقة باش صوبت انايا المرمه ديال الرنده العقيق المهرس اللي ولات مشهورة. الطريقة سهله. كنحتاجوا هاد العقيق ديال هاد العقيق، عفوا البنات، العقيق راه دوخني، هاد المسامر ديال الطراف هادو، باش ملي كندقوهم في الخشب كيجيو ساهلين، ما كيعذبوش، كيدخلوا بكل سهوله. وكنحتاجوا هاد les vis هذا ضروري، غادي نحتاجوا منه هذا 7 حيت. وكنحتاجوا هاد الخشيبات هادو. الخشيبه من الاحسن نديرو فيها 58 سنتيم ولا 57 سنتيم، بارك عليكم، لان ال maximum ديال الرنده، حنا كاع الرنده كنديرو فيها 40 البنات، كنديرو فيها 40، هذا 40 سنتيم ديال الطول. داكشي علاش اي رنده نص طوق كنخدموا فيها 40 سنتيم. من الاحسن تكون المرمى اكثر من 50 سنتيم ديال الطول. داكشي علاش من الاحسن ديروا 67، 57، 56، ال maximum 56، 57. العرض البنات ديال هاد البليصه كنديروا 20 سنتيم. هنا درت جوج طريفات ديال contreplaqué ولصقت بيهم ولصقت فيهم مشطه القرن بهاد الطريقة البنات كما كتشوفوا. ودرت هنا ثلاثة ديال المسامرات، مسمرات جوج باش شديت الخشبة، ومسمار الوسطاني ديال المشطه، هذاك ديال المشطه. ومن الاحسن المشطه تقبوها بالقطيب ديال الشوا عاد تدخلوا فيها، لان راه ما تبغيش تدخل لكم بسهوله. هذيك هي الصعوبة اللي تلقاو. من غادي تقبوها بالقطيب ديال الشوا ما تلقاوش معاها الصعوبة. كنجيو لهاد البلاصة الغزالات، كنديروا جوج مسامرات اللي كيتثبتوا ومسمار ديال المشطه اكيد. وكنجيو لهنايا كنديروا هذا المسمار هذا اللي كنشدوا فيه الخيط باش كنركبوا فيه، باش كنكملوا فيه. دابا نوريكم الطريقة كيفاش كنخدموها ان شاء الله. وهذا الشيء انا كنشرحه بالنسبة للمبتدئات. سميتو هذه المرمى ديالنا، هانتوما ساهله، ما كتاخذ حتى شي صعوبة، كلشي ساهل. كتحتاجوا غير جوج مشطات ديال القرن كيتباعوا بدرهم. بغيتو تخدموا على الطريقة على الجهة الرقيقة ولا الغليظة، انا كنختار الغليظة. وكتحتاجوا مسيمره ديال les vis، ماشي شي حاجة اللي كثيرة. الخشب كطلبوه لاي نجار كيعطيه لكم. كتحتاجوا هاد المسيمرات هادو من الاحسن. علاش؟ فاش كتبغيو تدخلوا مثلا، ملي كنبغيو نديرو هادي هنايا هكا كتدخل بكل سهولة. الطريقة حقا هنايا درت جوج contreplaqué يات، ولكن جيت لهنايا ودرت هاد الخشيبه هادي. علاش درت هادي؟ هادي درتها باش كنثبت فيها هاد المسامر هذا. هاي غير هذا هادو البنات راهم اصغر مسامر، هادو الصغيورين ديال les vis رقيقين كما لاحظتوا هنايا راه ما باينين. شوفوا، اختاريت انا ديك les vis الرقاقين كاع مزيانين، راه هي درهم كيكون فيها الخير والبركة، كتخدموا بها وكيشيط لكم. وحتى هذا مشيت عند الطراف خديت درهم، راني خدمت به جوج مرمات وشاط ليا، يعني ما كيضيعش، كيعطيكم بزاف فيه. هاد les vis هادو شتيو، هادو راهم مثبتين مزيان البنات، غير هما ديك الصغيورين كاع، ها هما شتيو كاع ما باينين منهم contreplaqué، واخا هي راه ما فيهاش حتى سنتيم ديال هاد الجهة، حتى سنتيم ديال العرض ما كاملاش. وهنايا درت هاد المسمار هذا كبير، هذا درتو كبير، وهذا حتى هو كبير شوية، ولكن هادو خلاص رقاقين حتى هما، هادو رقاقين ماشي مشكل. درت فيهم contreplaqué هي باش شديت، هادو رقاقين البنات. وصوبت وحده اخرى حيت ديك النجار الله يكثر خيرو فاش مشيت عنده خلاني قال لي خدي الخشب اللي بغيتي، فلقيت الطريقة ديال الخشب حتى هما واخا بالين، ولكن ماشي مشكل حتى هما صلحتهم. وقلت علاش اللي ما ندير جوج، لان البنات شي مرات كتكوني باديه في شي بياسه شي cliente وكتجي شي وحده مزروبه اكثر منها والاخرى ما كتكونش مزروبه، فما يمكنلكيش تحيدي ديك المرمى، خصك تخليها المرمى د العقيق حتى تسالي بالخدمة ديالها عاد تسوليها. داكشي علاش انايا فكرت نصوب، لقيت طريفات عنده صوبت وحده اخرى. هانتوما شوفوا الخشب غير عادي بسيط بالي ماشي مشكل، ولكن مع ذلك خدمته. غير انايا كما علاش قلت لكم البنات صوبوا، ردوا البال، علاش قلت لكم انا صوبوا بهاد المسامر هادو دقوهم، انا مشيت صوبت بهاد المسامر كما كتلاحظوا شتيو وهرسوا لي الخشبة. كون كنت صوبتهم بهادو ما كنتش غنلقى ديك المشكلة البنات. هذه بالتجربة راني جربتها وصوبت لواحد الصديقة ديالي مرمى وسميتهم ودرتهم بهادو، واخا الخشب غليظ ما تهرش. من الاحسن ديرو هادي. كتحتاج ملي كديروا خشبه غليظة ما كتحتاجوش ثلاثة المسامر، هي مسمار هنايا ديال المشطه شتيو البنات، وهنايا مسمار حتى هو. هادي مازال ما دخلتوش مزيان. حيت مازال ما خدمتش بهاد المرمه، اول مرة نخدم بها كنقدها فاش نكون كنصوب. دابا نوريكم. الى اللقاء مع فيديو جديد. كنتمنى يكون هذا الفيديو مفيد، وما تنساوش تدعموني ب les likes، واي سؤال بغيتوه كنتمنى تكتبوا لي في ال commentaire. كنتمنى نكون دائما عند حسن الظن ديالكم بيا، والى اللقاء مع فيديو جديد. شكرا.